يا هلا والله بقناة جيش الظلام. اكو هواي ناس يقولوا لي انا قاعد احمل لعبة مونستر هانتر من هابي مود وما قاعد احصل، واكو ناس يقولوا لي هذا رابط ما قاعد يصير، وجبت لكم الحل. اكتبوا لي مونستر هانتر تحديث 10.5 وهو تكتبون APK، ونبى تدورون بالمواقع تجون هذا الموقع اللي عليه المفتاح. شوفوا هذا الموقع اللي صاير عليه المفتاح بالضبط، تيجي خالي تدوس على هاي التنزيل، شوفوها، ونابو تجي تسوي له مال التنزيل سريع لان هذا خرطي. تجي تدوس على هذا التنزيل وتسوي تنزيل الملف. شوف هذا الملف راح يتحمل وياك، تمام. وطبعا هسه انا لغيت التنزيل، قولوا ليش، انا يمكم راح اقول لكم ليش. الان اصلا اللعبة محملها، شوفوا يا ولد، هاي اللعبة صايرة عندي هنا. فانا يا ولد جيت قبل دست عليها، راح يجيكم هذا هسه غير معروف، تنتظرون يا ولد يكمل هذا الغير معروف. هسه انا حاليا ما قاعد اصور بالغرفة، فإذا سمعت الصوت اعذروني، ما قاعد اصور بغرفتي مال يوتيوب يا ولد. تجون ورا ما يحمل الموقع، تمام، تجي هنا خالي تحملها. هسه انا عندي تحديث بس بعد ما محدث اللعبة. ورا ما تحملها قولوا لي شنو مشاكلكم، راح احلكم اياها. ويلا القاكم في فيديو جاي، والله وياكم، يلا مع السلامة.